تعرفين هاي المرة؟ زين حساني، هي قالت لها يمه، يعني شنو بني تعرفين هاي المرة؟ حساني حبيبي، لا تضوجني بروح ابيك، يلا كملوا. ايه، هاي بنتي بنين. يما، ليش ما عرفتيني؟ يمه، ليش ما تعرفيني؟ ليش يمه؟ ما انا امك يمه، ما انا امك يمه. يلا كملوا. وين صرتي بالجامعة؟ تعرفين امك؟ شبيج خالة؟ اكو شي بعقلك؟ ما اعرف. شكو خالة؟ اصلا هي ما تعرفش نهائيا، انت ايش عندك تردين معتها؟ لا، ما تعرفش. يلا كملوا كملوا. مع الاسف بنتي، من مات ابوك لحد الان اشتغل بهاي البسطية. صدق يا ترى من مات ابوك لحد الان تشتغل هنا. زين، انت شنو ما تدرين بيها تشتغل هنا؟ جبت حسن وجيت تركضين. يلا كملوا. ربيتك، تعبت عليك بشرف، وصلتي الكلية، تبريتي مني؟ باع بنين، مع الاسف عليك، وما تسمين انت صديقه لي. حسان حبيبي، من ساعة كانت حبيبتك، هسه صارت صديقتك. كملوا.